اهلا وسهلا بكم، تحية خاصة لاحلى شباب اللي يتابعني على الفيسبوك وانستغرام، وحتى اللي مو يتابعوني، كلكم كلكم احبكم. شكرا على الدعم. بعد ما قرأت التعليقات مالتكم قررت انا اوسع الصفحة مالتي وفيديوهاتي. شكرا. بس واجهت مشكلة كلش صغيرة، هي جدا صغيرة هي، وانه لما اقرأ تعليقات ما افتهم، يعني لازم مترجم او قاموس. يعني هسه اكو تعليق مثلا يقول: يكرم الله تشبه شمخي، يعني شفتهم؟ شلة ملوخ لبي، هل تقصدين لبلبي في اللغة السورية؟ أو كلمة فاول، شقتني كلمة فاول، صار لي شهرين دا أدور على فعل هاي الكلمة، إذا طلع فوال، فاوليني، فوائل. وجهك جينكو، جينكو لو بينتو، انت متأكدة هاي كلمة عربية؟ مع أسف الشديد، الكلمة المطلوبة خارج نطاق التغطية، يمكنك محاولة أخيرة. أو عندكم تعليق: عطالات يا عراق. حبيبتي، هذا يطلع نشيد وطني جهنمي. بس أكثر تعليق عجبني هو تعليق الأخ العزيز. هنا هو يعطيني خيارين، يا أما ولد ومتحول إلى بنت، يا أما بنت مسترجلة، يا أما دجاج شوي، يا أما باذنجان ما مستلق. أنت بشنو تنصحني؟ أحلى شيء هي باللغة العربية الفصحى، شنو هي؟ الفصحى إنه أنت ما تقدر تغير يعني بكيفك، بس بالعراقي إحنا لا، إحنا إيش ما يجي قدامنا نخترع يوميا كلمة جديدة. زين شباب، انتم يعني اخترعوا قاموس خاص للعراقيين حتى نقدر نتفاهم، يعني شلون هسه اتفاهم وياكم؟ ها؟ شاقة وياكم. احبكم كلش كلش كلش، وشكرا على متابعتكم، واي شيء يجي منكم بخير، وخليكم تكتبون اسئله مالتكم هنا جو، انا كل ما يصير عندي وقت اجاوبكم بالفيديوهات. واحبكم واموت عليكم، اتمنى لكم مساء سعيد. سعيد لو جاسم.